انت منو طردك من البيت؟ والدي. والدك؟ إيه. هذا عنده كتاب رسمي من العشيرة عام. شو مسوي؟ كتاب رسمي سند من العشيرة. يعني ذابك حتى من العشيرة. إيه. هذا كتاب رسمي عندي. مشكلتك ليه ردت تداعي فلوس امك؟ بفلوس امي. وهسه؟ هسه ماكو كل حد. عندك رقم ابوك؟ لا والله ما شايفهم انا، اخواني من غير ام ما شايفهم. والله قبر والدتي ما ندله وين. قبر والدتك ما تدله؟ والله ما ندله وين، من شلون بطلع شهادة ما كان ما زاير. والله من شلون بطلع شهادة يومه؟ من شلون؟ ايش راح توجه كلمة لابوك؟ انا ما اريد، لا كل شيء ما عندي يمه، بس خلي يعطيني عنوان قبل والدتي انا راح اشتكي يم والدتي احسن. ميته والدتك؟ ما اشتكي يم، راح اسولف لها. اسولف لها هواي، عندي هواي. والله ما يفيدنا ابوي. ابوي يدور وياي فلوس، اخذ حقنا واخذ حق والدتي، طلع من البيت، شو اسوي له مثلا؟ يعني عندي هاك رسمية، هاك باوع عندي، يعني هنا هذا مبيتي، هاي بالعلاوي. انت وين هسه تبات؟ ابات بخيمة، هاي بالعلاوي، شوف تصوير هاي. خيمة؟ خيمة، هاي خيمة. شنو هاي؟ هاي خيمة، ثق واعتقد. ثق واعتقد. ايش تاكل؟ ايش تشرب؟ وين دام؟ ها؟ وين تشتغل؟ كان عندي باسكل بالشاي. اي؟ فلشوا لي وليد ابو النهضة بالبلديه، تصويره عندي، فلشوا لي تصويره عندي، فلشوا لي شو سووا؟ هاي كان باسكلي ابسط فيه شاي، كسروا اغراضه. بس ايش تشتغل؟ هسه الصبح ابيع ماي والله. زين من يسوي لك اكل؟ من انا اطبخ بديه. بهاي الخيمة الصغيرة. بهاي الخيمة الصغيرة. والسبب كله ابوك. كله ابوي. تي سكن؟ اي سكن. طب راح تلقى ب 30 ورقة سكن؟ القى اي شيء اقعد بيه، يصير حالي حال الشباب. بس مو هاي الشباب كمان سيارته وابوه وام عنده بالبيت، الله يحفظ امهاتهم ان شاء الله. زين انت عندك مستمسكات؟ عندي هاي هويتي موجودة اصلية. اقدر اشوف هويتك؟ هاي هويتي. هاي ذاك يوم سويتها بالعماره وجيت. بس زين عندك؟ ايه. ليش؟ ما الحمد لله. ها؟ الحمد لله. بس دني عندك وين شي يكفن؟ اذني؟ إيه؟ لا يكفن. 1500. لا 2.5 يكفن. 500 خبز، 500 بيض يكفن، والصبح تجيب صندوق مية تبيعه وطلع القاسم الله. ايه. وهاي ذابين هسه على هاي الجواز بتك الله. تمام، لعد راح تربحوا ويانا هديه، اعطوني هديه. اكو هديه تاخذها من قناة العراق، واكو هديه تاخذها من عمار الشامي. انت شغله لو انا شغله؟ انا شغله. تمام، راح ناخذ رقمك. اذا شغلك هاي بعد احسن خير ان شاء الله، احسن ما تبيع كليتك. والله. واذا ما شغلك ليش العراقيين موجودين ها؟ في كليتك؟ ليش؟ احنا الناصريه. اسمعني. انا من العمارة. انا ساكنك وياي بالشقه، ماجر شقه واحد، هاي مفتاح. هاك تفضل. والله العظيم. جاي ينام بخيمة بالشارع. انا بالفضل ساكن انا رجال من الناصريه، ماجر شقه، تسمعني؟ وياي اسكنك. لا تدفع ايجار ولا شيء. بعد شو تريد؟ الله ما يقطع. الله ما يقطع ونعمه. ما يقطع، بعدك شاب وتخبط، مو مال كل ما تبيع كليتك بس مهل. ها؟ لا تبكي. دق عليك رقمي. لا مليت مثل 14 هذا يومك ما حق الا الله يساعده. هسه جاك عمار الشام وهاي الخيرة كلها موجودة. صحيح، بس ما راح نقطع بيك. صحيح. هاي جنسيتك، انت اذا ما اشتغلت باكر الهيك وقت، باكر بيا الساعة بال9:30، الباكر بال9:30. اخويا ما شغلك، انا راح اشغلك تشتغل ومبيت وكامل. صحيح. وراتب زين. صحيح، مو قصد، بس اكو بعض المشاهير كانوا يجوني مكاني. ما عندنا لا شغل بس هذا بالمشاهير. السؤال. ايه. كانوا يعطوني فلوس بس اتصور وياك وشقق ملابسك وظل بشي. شو يقولوا لك؟ وشقق ملابسك وظل بشي دق على وجهك ونصور وياك واحنا نكون يعني حالك واحنا نجيك مستقبل. بعض المشاهير يجي يقول بعض لك المشاهير. شقق هدومك عم اصور وياك؟ شقق هدومك حتى نصور وياك، حتى العالم تشوف حالك. على مود هو براسك يصعد. حتى براسك يصعد، ترند ما يسمونها. ترى هي هاي صايرة، بعض المشاهير ما عندهم لا كرامة ولا انسانيه ولا غيره. ابيع مي والحمد لله، البس زين. واكشف براحتي، البس زين. مال بال احلى من التجاري. زين انت يعطوك ايش قد يعطوك على مود شقق هدوم؟